يا مساء الورد، يا مساء الهنا، يا مساء السعادة، يا مساء الستر، يا مساء كل حاجة حلوة على عيونكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بأحسن صحة وتم حال طبعا. انتوا كالعادة بتحبوا فيديو المشتريات. طيب انا عايزه اقول لكم حاجه، انا كنت قايله لكم من فتره ان انا مش هقدر اعمل فيديو المشتريات لان عندي حاجات. طب عايزه اقول لكم بقى دلوقتي الحمد لله كان ناقصني حاجات، وقلت لا ما ينفعش اللي انا ما انزلش اجيب الحاجات اللي ناقصاني واصور معاكم فيديو المشتريات، عشان انا عارفه ان في ناس من متابعيني وحبايبي على القناه بيحبوا الفيديو ده. تعالوا بقى نسمي بالله كده، بسم الله الرحمن الرحيم. اتمنى من كل حبايبي اللي بيحبوني يشاهدوا الفيديو حتى لو 7 دقايق، وتحطي لي لايك وشاهدي لي الاعلان وكومنت حلو كده بالصلاه على سيدنا محمد. ربنا يا رب يجازيكم كل خير ويوسع عليكم ويكبر بخاطركم ويسترها معاكم يا رب. تعالوا بقى نشوف جبنا ايه. طبعا انا الحاجات كلها فاضيه عندي. بصوا، علبه الرز فاضيه وعلبه السمنه فاضيه. تمام، ما كانش عندي مكرونات ولا دجاج ولا زيت. بصوا زي ما انتم شايفين كده المطبخ اهو ما شاء الله، ما فيش بس الا الشاي عندي ورز بسمتي، لكن لا دقيق ولا مكرونات وزيت. جبت واحده اشتريتها مؤقتا، قلت لا مني وهشتري بقى ايه، ان انا اجيب حاجه المشتريات اللي ايه بتكفيني. تعالوا بقى نسمي بالله كده ونشوف جايبين ايه. اللهم صل على سيدنا محمد. تعالوا بس ايه اوسع كده عشان ايه الدنيا ضيقه عندي. ربنا يا رب يوسع علينا وعليكم. فايه انا هحاول بس اللي اصوره اعينه ماشي. جبت، طيب هقول لكم اللهم صل على سيدنا محمد. جبت ايه يا ام رودي؟ طبعا الزيت، ما كانش في زيت عندي اهو. اللهم صل على سيدنا محمد. جبت كام ازازه؟ جبت 4. عايزه اقول لكم ان الزيت رفع قوي، فانت لو شطوره كده وست بيت لهلوبه هاتيلك نص كرتونه او هاتيلك ازازتين وعينهم لشهر رمضان. كل ما يبقى معاكي قرش كده هاتي ازازتين واركني، ازازتين واركني. تمام، عقبال ما يجي شهر رمضان كده ربنا يا رب يعيدوا علينا بالخير واليمن والبركات. تكوني جمعتي حوالي كرتونه. طبعا الشهر ده بيبقى كله خير وبيجي برزقه، بس برضو ما تعلميش الزيت عقبال ما يجي شهر رمضان هيوصل لكام. انا جايباه ب65. جبت هنا 4 ازايز اهو، عقبال بس ايه ما نظبط الدنيا ماشي. اللهم صل على سيدنا محمد. وعايزه اقولك ان انا يعني جايبه حاجات قليله مش زي كل شهر. طبعا انا عندي المكرونات اهو، كان عندي 4. جربت بقى الحاجات اللي عندي 4 سباكيتي وايه تاني و4 قلم اهو زي ما انتوا شايفين. تمام، يبقى ايه المكرونات الحمد لله عندي من الشهر اللي فات. اللي جبته هو الزيت، جبت 4 ازاز زيت كل واحدة ب65. جبت ايه تاني يا ام رودي؟ جبت علبة دجاج لان برضك الدجاج مفيش عندي دجاج. جبت ايه تاني؟ جبت نص كيلو فيجيتار على بقسماط عشان البانيه. تمام، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. الحاجات اللي ناقصاني بس يا بنات هي اللي بروح اجيبها. جبت ايه تاني؟ جبت كيلو سمنه اهو سايحه اللي هي السايبه دي. بص عايزه اقول لك يا بنات، عايزه اقول لكم ان السمنه دي اوفر والميزان ما شاء الله احسن من اللي انت بتجيبيها العلبه جاهزه. لا دي بتجيبها ب100 جنيه وكيلو كيلو. بصوا ما شاء الله كيلو كيلو جميله جدا. طيب جبت ايه تاني؟ ما كانش عندي عدس بجبه، جبت برضك اهو. وجبت فاصوليا ولا لوبيا مش عارفه اسمها ايه. المهم البقوليات دي بتبقى حلوه وجميله. اللهم صل على سيدنا محمد. تمام، جبنا ايه تاني؟ تعالوا بقى نشوف المكرونات السايبه. جبت، بصوا جبت مكرونه من السايبه لان احنا بنحبها وبتبقى جميله قوي في التحمير. والله العظيم يا بنات بتبقى كده بصي عسل ومفرفره وجميله ما بتبقاش معجنه. وادي نص كمان. تمام، بصوا بقى انا عايزه اقول لكم ان انا جايبه نص من اللي هي الخرط الصغيره وجايبه نص اللي هي المعوجه. تمام، وادي نص كمان معوجه اهو. بجيب الحاجه اللي احنا بناكلها. وادي نص خرط، يعني انا جايبه كده كيلو ونص خرط وكيلو معوجه. جبنا ايه تاني؟ اللهم صل على سيدنا محمد. جبت لسان عصفور لان ما كانش عندي برضو. وجبنا 3 كيلو دقيق ب18 اهو.
مخليه كل كيلو لوحده. ليه بقى؟ عشان ايه؟ لما اجي اعمل اي حاجه معجنات ولا اي حاجه ابقى عارفه اللي انا هعجن قد ايه. جبنا ايه تاني؟ اللهم صل على سيدنا محمد. و20 فلفل اسمر. بصوا حاجات تمشيني الشهر، ما يعني ما جبتش زي كل مره اهو. بصوا ما شاء الله. وجبنا برضك عشان خاطر التسالي، جبنا ب20 جنيه دورة في شهر اهو. تمام. وجبت شكارة رز، بس انا قلت بس الاول ايه اوريكم الحاجات دي. طبعا احنا بنجيب من مكان زي سرجة كده، ما بنجيبش من المحلات اللي هي اللي بتبيع الاسعار غالية، لا هاتي من مكان. طبعا المحلات كلها زي بعض، بس في محلات ما بتتقيش ربنا بتبيع لك الحاجة اغلى، يعني 3 4 5 جنيه. طب ليه؟ انت دوري على الحاجة الاقل ليكي ولعيالك، وفي نفس الوقت هتوفري برضه. ادي كل الحاجات يا حبايب قلبي اللي انا جبتها اهو. اللهم صل على سيدنا محمد. دي حاجة الايه الشهر اللي بتقضيني طوال الشهر. طبعا ما اقدرش استغنى عنها، ولا اقدر ايه ااجلها مثلا لقدام شويه. كده كده هنزل اجيب قطاعي، مثلا هجيب نص او كيلو، لا قلت اجيب حاجتي كلها. وكده كده مش مهم، هفضل طول الشهر الحمد لله، مش هحتاج حاجه تاني من بره. وحتى لو الفلوس خلصت معاكي خلاص، كده كده انت حاجتك كلها موجوده في قلب بيتك. بيتك مليان خزين من كل حاجه. ربنا يا رب يملى بيوتكم كلها ستر وصحه ورزق وعمر. تعالوا بقى من ايه ما نرص الحاجه كده. اللهم صل على سيدنا محمد. ادي زيت نحطه زي ما انتم شايفين كده. بجيب 4 ازاز. طبعا خدت ازازتين بتوع التومين والله العظيم خلصوا، مش عارفه ما فيهمش بركه ما شاء الله كده. والله بصوا يعني الشهر النهارده كام اهو في الشهر، ما شاء الله خلصوا على طول اهو. تعالوا بقى ايه نرص الحاجه كده. طبعا انا عندي سكر فعشان كده ما جبتش السكر، كنت جايبه باكيته اهو ماشي. اللهم صل على سيدنا محمد. كده عندي مكرونات تقضيني الشهر كله اهو. طبعا الشتاء حاجتك تكون موجوده عندك في البيت اضمن لك واريح لك، عشان الجو نطر حصلت اي حاجه يبقى حاجتك موجوده في قلب بيتك. تعالوا بقى اما نفضي المكرونات، ونفضي الدقيق واللسان العصفور اهو. تعالوا كده ادي بس العلب الايه العلب الفاضيه. ادي علبه الدقيق فاضيه كمان اهو. وده الرز البسمتي مرضتش اجيب، قلت اما اخلص الكميه اللي عندي. ادي حله في حله ايه ادي علبه فيها مكرونه اهو. اللهم صل على سيدنا محمد. طبعا انا بحب احط المكرونه هنا بدل ما بحطها تحت كده الاكياس تيجي عليها ميه تبوش يجرى لها حاجه، لا حطي كده في علبه زي ما انا جايبه كده، وايه تبقى امان ليكي واضمن. ادي لا دي المعوجه مش هينفع نحط الايه. ادي خرطه اهو جايبه 3 اكياس يعني يعتبر كيلو ونص. بسم الله. دي معوجه برضو. طبعا انا لما بجيب الحاجات دي ببقى مرتاحه والله العظيم. خلاص كده يعني ايه مش ناقصني حاجه خالص الحمد لله كده. مش مهم الفلوس كده كده طول ما هي قاعده معاكي هتصرف، فانت تجيبي حاجات وتخزنيها في البيت اضمن لك واحسن لك ومريحه دماغك. والله معكش في يوم او حصلت ظروف الحاجه تبقى موجوده عندك تطلعي وتعملي، ما تروحيش تشتري ولا اي حاجه. بصي عايزه ما شاء الله خدت ايه خدت كيلو ونص. تمام. دي اول علبه. تعالي يا حبيبتي كده من عينك اهو. تمام. يلا تعالي هنا عشان تصوير. خلي الاكياس دي هتنفعنا. بصي بقى انا كنت بجيب هنا ايه لسان عصفور. انا هعكس احط هنا شويه دقيق على قد السمك، وهخلي لسان العصفور في علبه كبيره.
وهنا كنت بحط الدقيق، لا هعمل العكس، هحط لسان العصفور هنا، قصدي الدقيق هنا ولسان العصفور هنا، واخلي الدقيق في لسان العصفور اهو. عشان بصوا ما شاء الله لسان عصفور انا جايبه كميه منها، فاحطها في العلبه وايه واريح دماغي بس كده. طبعا انا بحب افضي حاجتي كده اول باول، ما تسيبهاش وتكسلي وتقولي بكره بعده، لا اهو ادي كله اهو. العلب دي جميله قوي يا بنات والله العظيم، مريحه وجميله كده. بصوا ادي كمان لسان العصفور تمام. فاضل ايه تاني؟ اللهم صل على سيدنا محمد. طبعا الفيجيتار، وهنا الذره، وهنا الايه الفلفل الاسمر. اللهم صل على سيدنا محمد. وهنا مكرونه هسيبها كده، هحطها هنا كده، خليها فوق الوش كده لما احمر. طيب تعالوا بس اما نفضي ايه شويه دقيق كده للسمك، نخلي دول للمعجنات. اي حاجه هعملها بقى، صينيه كيكه، هعمل مثلا بيتزا، ابقى عارفه المعيار قد ايه، الكيس كيلو كده. بسم الله. وده على قد السمك بس، لو جبت سمك ولا عملت قرنبيط ولا اي حاجه. زي ما انتم شايفين كده. صلي على النبي يا حبيبه قلبي منك ليها، وحطي لي اللايك، بالله عليكم اللايك يا بنات، عشان خاطر قناه اليومين دول ما شاء الله نازله خالص اهو. وادي الدقيق، ادي نظمي حاجتك كده. ايه تاني؟ نفضي بقى السمنه. تعالوا بقى نفضي البقسماط برضك، ده حاطاه هنا بحطه هنا برضك. جايبه نص كيلو فيجيتار على بقسماط، حلو اوي لتحمير الفراخ للبانيه لاي حاجه. بسم الله. كده تمام. ايه تاني يا بنات؟ تعالوا بقى نحط ايه، العلبه دي يعني انا هحط فيها، اللهم صل على سيدنا محمد، هحطه كده اهو مش هفضيه خلاص. طيب ايه تاني ناقص بقى؟ السمنه، جايبه كيلو سمنه اهو. بصوا ما شاء الله والله العظيم، عايزه اقول لكم ان انا كنت جايبه كيلو قبل كده، قعد عندي حوالي 3 شهور، وكل واحد حسب استهلاكه بقى. يعني انا غيرك، يعني شوف انت بقى لو بتحتاجي سمنه كتير ما بتستخدميش، انا عن نفسي بحبها جدا. هي مفتوحه ولا ايه؟ مفتوحه. استني بالله كده، لا اتعد لي بقى. بصوا كويس ان انا ايه لحقتها قبل ما. بسم الله. عايزه اجيب بقى ان شاء الله طحينه وزيت حار، يبقى كده كل الحاجات عندي، اللهم لك الحمد كده. طبعا في ناس بتجيب علب، بصي دي اي نوع انت حاباه، في منه سيد، في كريستال، في جنه، كل الانواع اللي انت بتحبيها ومعتمداها في الاكل. مش شرط يعني تجيبي الايه. بسم الله. تجيبي العلب والله العظيم تبقى يعني ما شاء الله مفيهاش بركه. بصوا بصي ولا يهمنا اي حاجه عادي، كل ده هندوي. الحمد لله اللي احنا ايه لحقناها قبل ما عايزه اقول لكم ان انا جايبه المشتريات دي بقالي يومين 3، وكل مره اقول اصور وبعدين اكسل وبعدين اقول لا اعمل فيديو تاني، فقلت لا ما بديهاش بقى، حاجه هتبوظ مننا ينزل عليها ميه يحصل اي حاجه لا قدر الله. وانا ما شاء الله ولادي ما بيسكتوش اهو. ثواني بقى ايه السمنه اللي وقعت دي. طبعا الرخامه نضيفه مفيهاش اي حاجه خالص.
وارد وارد يا بنات، اي حاجه تحصل وارد. الحمد لله، اللهم لك الحمد. بس كده. ملينا البطرمان. بصوا بقى، انا جبت شكارة رز، بس انا مستنيه بس اما اوسع كده المكان وايه وافضيها معاكم. ادي يا بنات حاجتي كلها اهو. تمام. وادي الدجاج، طبعا الدجاج هفضيه برضو، بس انا قلت اصور معاكم كده الايه الحاجه كلها وانا بحطها كده. اللهم صل على سيدنا محمد. اهو يا بنات كده. تعالوا بقى ايه اوريكم شكارة الرز. طبعا انا عبال ما صورت الفيديو كانت علبه الدجاج باظت مني. بصوا باشت حرفيا كده اهو. فانا قلت ايه احطهم هنا كالمعدات. كل مره كنت بحط هنا ايه الدجاج اهو. بس تعالى بقى ايه نوسع كده لنفسنا. بسم الله. هنا وادي لسان عصفور، ادي الدقيق. تمام. وادي البقوليات، وادي الفشار كله كده. عايزه اقول لكم والله قسما بالله كده شكل الحاجه تحفه وهي مترصصه كده. هعمل دي بقى. تمام. وايه واجيب شكارة الرز. وهنا بقى جبنا شكارة رز عشان بصوا العلبه زي ما انتم شايفين كده ما شاء الله فاضيه. وانا عماله اشتري اهو. مش عارفه العلبه اللي كنت بكاين بيها فين، ما علينا هنلاقيها دلوقتي اهو. اللي هي ال10 كيلو دي بتقعد معايا حوالي شهر. تمام. كل واحد على حسب استهلاكه برضه. بسم الله. بصوا بحب انا ايه اللحظه دي اكني بلعب ان شاء الله. بصوا ده رز المصطفى، انضف رز في الايه في السوق. انا عملت نص كيلو ما شاء الله بيزيد معاكي. احلى والله العظيم رز، احلى من الخديوي واحلى من انواع كتير واحلى من الاخلاص. انا جربت جبت الخديوي طلع متكسر، وبرده الاخلاص ما شاء الله كان دقه. اما ده بصوا ده الحبايه العريضه اهو جميل جدا. على بقى ايه نفضي. بسم الله. بسم الله. اللهم صل على سيدنا محمد. بالظبط هو 10 كيلو العلبه دي تاخد 10 كيلو ما شاء الله. اللهم صل على سيدنا محمد. بس يا بنات هنا بقى اكون ايه خلصنا الفيديو واوريكم بقى الشكل النهائي. تمام. بصوا بقى يا حبايب قلبي انا رصيت كل حاجه اهو زي ما انتم شايفين، وادي العلبه اهو مليتها الحمد لله والدجاج. بس كده كنت بقى خلصت معاكم فيديو المشتريات. ما تنسونوش بالله كل اشتراك في القناه. توحشوني واشوفكم في الفيديو الجاي، وتصبحوا على الف خير مع الف سلامه.